ابوها الله يرحمه كان بيستعر منك. انا عرفت دلوقتي ابوها كان بيستعر منك ليه. يا وجدي عشان انت ديلك نجس. وطفتك يا وجدي عشان الناس ما يصحش كده برضه وبتكلم اخوك بالاسلوب ده. خايفه عليه يا اسماء. لا ايه ده، مش خايفه عليه، ده اخوك برضه ومهما كان ده سيلفي يعني. اقول لك على حاجه، اقعدي بقى. شفت اللي انت مضيت عليه بره ده تنازل عن كل حاجه يا اسماء، عن قيمتك وذهب كل حاجه. قسما بالله لمشيكي باللبس اللي عليك وتتكل على الله من هنا. انت بتقوله انا مراتك يا وجدي، ام ابنك، ما يصحش اللي انت بتعمله ده. على فكره يا وجدي غلط اللي انت بتقوله ده. انت ما تتكلمش نص كلمه، انت ليك عين تتكلم. لا ما تقولش كده. طالق بالثلاثه يا اسماء. طبعا انت مش مصدق ده يا اخويا. مش مصدق ازاي انا يا محمود؟ يعني اخوك ما يعملش كده يا وجدي. امال انا الفيلم اللي عامله ده كله ده ايه؟ ده انا طلقت البت قدامك، ام عيالي طلقتها ورميتها في الشارع عشانك انت يا محمود. ما انت اللي جايب تخيلات من دماغك يا وجدي. تخيلات ايه؟ انا شفت كل حاجه. انت لسه مصر ان انت تكذب يا محمود؟ عملت معاك ايه عشان تعمل معاك كل ده؟ ده انا جبتك من وسط الشمامين والبرشمجيه عشان تشتغل معاه في المصنع، وفي الاخر بتعمل معانا كده يا محمود. ده البني ادم لما بيتوجع بيقول اخ، وانت ما تستاهلش كلمه اخ يا محمود. انا هسيب مش هعمل لك حاجه والله يا محمود، ما اعرف اعمل لك حاجه اصلا، عشان هفضل طول عمري بحبك. عارف ليه؟ عشان ابويا الله يرحمه زمان زرع جوانا الحب، بس مش عارف انت ملتك ايه. ملتك ايه يا محمود؟ مش عارف. انا حاسس ان انت جاي من الشارع، مش اخ ليا. حقك عليا يا وجدي، مش هيحصل في حاجه زي كده. الاخ يشيل اخوه، يسند اخوه، مش يعض في اخوه. امشي يا محمود. انا ما اقصدش يا وجدي والله. وافتكر ان انا سبتك عشان خاطر ابوك الله يرحمه. يلا يا محمود. ماشي يا وجدي. مش وشك تاني، مش عايز اشوف وشك تاني يا محمود. ماشي يا اخويا.